Maintenant, on a le dernier point, les nombres décimaux des opérations. Le point va utiliser la calculatrice, c'est-à-dire le point numéro 5. بطبيعة الحال احنا في لي زوبيراسيون اللي كنديرو واحد العملية تنوضحوها فشي مسألة إلى غير ذلك تكون ديك العملية كبيرة تنبغيو نجزوها بلا كالكولاتريس بيان سور اللي بحال الوقت. علاش؟ لأن حنا كنعرفو العمليات نوضحوهم عموديا إلى غير ذلك. إذا هنايا خصنا نعرفو كيفاش نستعملو لا كالكولاتريس، وغالبا الأغلبية في التلاميذ كيعرفو يستعملو لا كالكولاتريس، إنما نذكرو بالأشياء إلى غير ذلك. Alors pour cela, on va faire ensemble cet exemple. Alors, écrit étape une séquence pour vérifier que عطينا هاد l'opération وقالوا لنا vérifier que هاد النتيجة est égale au résultat est égal à 5. إذا حنايا باش pour taper sur la calculatrice, alors يمكننا ناخدو نشوفو شنو بغينا نديرو في la calculatrice en utilisant les touches parenthèses. هنايا كاين l'utilisation des touches parenthèses. Vous allez remarquer que 1 89,6 sur 26,5 moins 13,7. يمكن هاد l'écriture نغيرها ندخل فيها لي بارونتيز باش تبان لي. alors يمكن هنا c'est une écriture fractionnaire غادي نردها écriture simple 89,6 هاد لا ديفيزيون ها هي نديرها ديفيزيون عادي. alors هاد العدد كله ديفيزي سور هاد لا ديفيرونس، وهاد لا ديفيرونس دابا باش تكون هي لو ديفيزور، باش تكون هي لو ديفيزور كاملها هاد لا ديفيرونس خصني نديرها بين قوسين، c'est-à-dire 26,5 moins 13,7. فوالا. إلى هنايا هذا تتبان لي ندخلها بلي بارونتيز في لا كالكولاتريس. إذا باش غادي نبدا par quoi je commence par taper le nombre 89,6. غادي نستعمل لي توش 8 9,6. alors إذا غادي نديرو 89,6 هذا غادي نجمعوه لأنه ساهل كنطابيو في هنا. غادي نمشي لا توش ديال لا ديفيزيون. alors ها هي لا ديفيزيون. je tape sur l'union et je tape sur la parenthèse, la touche de la parenthèse. إذا أنا هادشي اللي درت في هاد الخانات هما اللي تيمثلوا لي لي توش. 89,6 divisé par j'ouvre la parenthèse علاش؟ حيت عندي هاد الفرق. et je tape 26,6,5. ensuite je tape la touche moins. ensuite je tape 13,7. هادو خليتهم هكا علاش؟ لأنهم ساهلين طابين. encore je tape la touche de la parenthèse. fermer la parenthèse. هنا parenthèse ouverte. هنا parenthèse fermée. من بعد ما ندير la touche égale et j'obtiens cette combinaison. voilà. في الأول كيفاش نستعملو لا توش بارونتيز، دابا غادي نشوفو كيفاش نستعملو لا توش ميموار. دائما فera l'utilisation de la calculatrice. alors pour cela on va taper ces opérations. alors écrit étape une séquence pour vérifier que نقرا العدد بالعربية 927.6 في 15 زائد 927.6 على 3 ناقص بين قوسين 927.6 ناقص 32.4 يساوي 13,328. alors je le lis en français. 927,6 fois 15 plus 927,6 sur 3 moins 927,6 moins 32,4 entre parenthèses est égal à 13 328.
28. الوغ تلاحظوا باننا وين نستعملوا لا توش ميموار. علاش؟ حيت الا لاحظتوا في العمليه كاين واحد العدد تيتعاود. داكشي علاش بدل فاش نبقى كل مره جو لو تاب سور لا كالكولاتريس، الوغ غادي نستعملوا لا توش سو كون ابل توش ميموار. هذيك لا توش ميموار تلقاوها représentée par la touche par la lettre M ou la touche STO. إذا باش نستعمل لا توش ميموار كنستعملو هاد لي دو توش. وملي كندخل داك العدد في لا ميموار تيخصني ملي كنوصلو في العملية تيخصني نخرجو لافيشي. إذا on fait l'affichage de ce nombre par les touches suivantes. Alors la touche RN ou là la touche MR ou là la touche RCL. إذا هاد لي دو touches permettent de mettre le nombre dans la mémoire. هاد les trois touches وحدة منهم permettent d'afficher le nombre. يعني تستخرجوا من la mémoire. Alors pour cela on va taper maintenant. Je tape le nombre 927,6 يعني تنكتو. Je tape تندخلو دابا لا ميموار. Alors je tape M ou là STO et je tape la touche de la multiplication et je tape 15 plus, je tape la touche plus quoi, 927,6 sur 3. Alors d'abord بغيت نخرجو بغيت ندير ليه لافيشاج جو تاب لا توش ار ان. بدل فاش ندخلو هو غندير غير ار ان ولا ام ار ولا ار ال سي. Alors ici il y a la division. هنا c'est une écriture fractionnaire. Je غندير la division. Trois. Et la touche moins. هنا وصلت 927,6. قبل منها غادي ندير لا توش ديال لا بارونتيز. وصلت R 927,6 غادي ندير RM يعني j'affiche le nombre. ندير لا توش RM et moins. $32,4. Et la touche parenthèse, j'ouvre la parenthèse, puis la touche égale, واللي ندير إيجار راه غادي نحصل في النتيجة 13328 غادي تبان ليا. فوالا. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، والأهم من هذا هو تخليو لي التعاليق ديالكم والاقتراحات ديالكم، غادي ناخذها بعين الاعتبار، راه هي مهمة عندي. وشكرا.